لم تعد قناتك مؤهلة لتحقيق الربح على يوتيوب. هاي الرسالة وصلتني امبارح. طبعا أنا تفاجأت إنه وقفوا لي أرباحي على قناتي على يوتيوب. هاي مشكلة خطيرة يا شباب، عن جد مشكلة خطيرة. من وراء خطأ بسيط عملته بالقناة وقفوا لي الأرباح لمدة 30 يوم، تخيلوا شهر كامل. شو هو السبب؟ السبب إني نشرت فيديو shorts، وهذا الفيديو كان مو لإلي. طبعا الفيديو ما أعطاني إنه عليه حقوق طبع ونشر، أعطاني الفيديو وعلامة الدولار الخضراء إنه الفيديو متاح. للأسف بعد ما نشرت الفيديو بثلاث ساعات وصلتني الرسالة إنه تم إيقاف الربح على قناتي مثل ما انكم شايفين بالشاشة. يعني شباب لا حدا يوقع بالخطأ، ونصيحة أخوية، بدك تنشئ مقطع shorts لقناتك وكانت مفعلة ربح، انشئ مقطع انت بتكون طالع بالشاشة، اما غير هيك لا تنشئ. خطأ بسيط ممكن يدمر قناتك. يعني انا بحمد الله اليوم انه قناتي ما تسكرت، مجرد وقفت الارباح. لهون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. خلي هاي النصيحة حلقة بإذنك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.